الرحمن الرحيم رب يسر رب يسر ولا تعسر ولا تعسر وتمم بالخير وتمم بالخير يا فتاح يا فتاح رب يسر رب يسر ولا تعسر ولا تعسر وتمم بالخير وتمم بالخير يا فتاح يا فتاح رب يسر رب يسر ولا تعسر ولا تعسر وتمم بالخير وتمم بالخير يا فتاح يا فتاح بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن